مرحبا بكم في قناتي وصفات عصيمية قصباوية. محتوى قناتي هو الطبخ، روتينات ولي فلوج. إن شاء الله تعجب. السلام عليكم البنات، ان شاء الله راكم بخير على خير. راكم تشوفوا اليوم وصفتنا خفيفه ظريفه. حنقدمها لكم، هي وصفه لو كوغلوف على طريقتي. يجيبني بزاف، يوالم في موسم الشتاء ولا في الصيف، يجي خفيف بزاف وبنين. تبعوا الوصفه جيدا باش ينجح لكم هذا لو كوغلوف. صباح الخير، صباح الورد، صباح الياسمين، ان شاء الله راكم بخير على خير. اليوم ان شاء الله حنقدم لكم وصفه تاع لو كوغلوف. قلت نديرها لكم مليحه في الشتاء وما فيهاش بزاف سكر، توالم الاطفال، وفيها لي بيبيت دو شوكولا، وهي اصلها من يديروها بالزبيب. بصح انا قلت ندير نص بالزبيب ولي فروي كونفي ونص بلي بيبيت دو شوكولا. انا الاطفال تاعي يحبوا لي بيبيت دو شوكولا، باش نقول لكم الاصل الوصفه عفوا الاصليات ندير بالزبيب. دونك باش نحضروا هاد لو كوغلوف، سيت اون بريوش تجي بنينه بزاف. كيما راكم تشوفوا نحضرها في هاد لو مول هكذا. باش نحضروا هاد لو كوغلوف نحتاجو 400 غرام فرينه، نحتاج 2 حبات بيض، نحتاج 100 غرام سكر، 100 غرام مارغرين كيما راكم تشوفوا، لو زيت تاع القارص، نحتاج 2 مغارف ماكله تاع لا ليفور تاع الخبز، ملح، قرصه تاع الملح باش تجينا بين حلوه وملحه، نحتاج لافاني، ونحتاج نزيد لها لاغوم تاع الزبده باش تعطيني لاغوم تاع الزبده. وعندي كيما راكم تشوفوا هنا الزبيب نقعته في المزهر مع لي فروي كونفي، وهاد المزهر راح نستغلو نديرو في لافارس باش يعطينا بنه بنينه. عندي لاغوم تاع الزبده كيما راكم تشوفوا، لي بيبيت دو شوكولا، و125 غرام تاع 125 مليل تاع الحليب كيما راكم تشوفوا دافي. وعندي هذا لي زامون ديفيلي ولا الكاوكاو افيلي مع لا جولي ولا معجون، راح نشبحوه من الفوق. دونك ونسحقوا الباتور اللي فيه لي زيليس تاع اللي تعجنوا به لا بريوش ايتو. دونك نجوزو طريقه التحضير. نبداو على بركه الله لا غوسيت تاع لو كوغلوف. لو كوغلوف كيما راكم تشوفوا عندي هنا 400 غرام تاع هنايا تاع فرينه. راح نزيد لها لافاني، غرفه تاع لافاني هكذا محمره باش تعطينا ذوق بنين كيما راكم تشوفوا. هكذا نحطوا هاد النكهات باش يعطونا بنه رائعه. نزيد 2 حبات بيض كيما راكم تشوفوا، نقرب لكم هكذايا. ناخد هنا 100 غرام تاع السكر كيما راكم تشوفوا، نحفر حفره هنا كيما راكم تشوفوا هكذايا. ندير هذاك السكر، نزيد خميره الخبز كيما تعرفوا تمشي مليح مع السكر يتماشاو اونصومبل. عندي لو زيت تاع القارص كيما قلت لكم راح نكه الكوغلوف تاعي بلو زيت تاع القارص باش يجي بنين. ندير هكذا كميه معتبره باش تعطيني بنه نكهه ثاني. وراح نزيد انا شويه تاع لاغوم تاع الزبده كما قلت لكم، انا دائما ندخل لاغوم تاع الزبده باسكو كيما كنت تعرفوا لا مارغرين راهم يديروها ماشي فريمون خطره. دوك نزيد نخلط هاد هاد المكونات كامل كيما راكم تشوفوا. هكذا نحي هدايا
من بعد راح نضرب بالباتور كما راكم تشوفوا. هكذايا نخلط هاد المكونات كامل. لا مارغرين ماشي دوك راح نديرها، نزيد شويه ملح كما قلت لكم، راح نديرها بين مالحه وحلوه هكذا، اون بانسي دو سيل. كما راكم تشوفوا نتعلموا ننظموا روحنا كي نطيبون، دائما نرجعوا هذوك المكونات بلاصتهم. كما راكم تشوفوا هنا عندي 125 مليلتر تاع الحليب. راح نستعمل لو باتور كما راكم تشوفوا بلي زيديس تاع العجينه. المارغرين هنا نحطها دو كوتي، القارص استعملت سي بون. دوك نجيب هنايا الباتور تاعي ونحاول ندرب هاد العجين كما راكم تشوفوا هكذا. كما راكم تشوفوا هنا ناخذ هذيك العجينه نضربها. لازم نحاول نضربها حتى تلملي العجينه كما راكم تشوفوا. نزيد لها هذاك شويه تاع الحليب اللي قعد لي كما قلت لكم 125 مليلتر. بعد ندرب هاد لا فارس على كوغلوف 10 دقائق حتى تولي اسفنجيه. هذا ضروري تضربوها، اللي ما عندوش يخلط بيدو. دوك تشوفوا انا نضربها واحد 10 دقائق باش ندخلها هذيك لا مارغرين. شوفوا بعد ما ضربت 10 دقائق راح نزيد لها 100 غرام تاع لا مارغرين كما راكم تشوفوا. ملازمش تكون جامده سينو راح تفسد لكم هذا الخليط. كما راكم تشوفوا تكون غامولي هكذايا باش تعطينا بنه في هذا لو كوغلوف ويجي خفيف وهشيش. دوك تشوفوا كيفاش يجي طالع وعائلي. دوك نكمل نضرب هاد كيما راكم تشوفوا. كيما راني ندرب هاد دخلت لا مارغرين، راح ناخذ شويه من هذاك المزعه اللي درتو كيما قلت لكم في تاع الزبيب، راح نزيدو لهنايا باش نكهو هاد الكوغلوف شويه بالمزهر ونضرب. بعد ما ضربت هذاك اللي دخلت شويه مزهر هنا نحبس وراح نغطي هاد لو كوغلوف يخمر لي واحد ساعه ولا 2 سوايع يدوبلي دو فوليوم. من بعد راح نحطو في المول. كيما راكم تشوفوا بعد ما خلطت هذاك الخليط كامل راح نغطيه هكذا بطابي الومنيوم. ندخلو داخل صافي كما راكم تشوفوا. اللي عنده بابي فيلم دو بريفيرونس يغطيه كامل كيما انا ما عنديش. درت بابي الومنيوم ودرت له ساشي وغطيته. هاد الزبيب مازالو منقع مع لي فريكونفي في المزهر ولي بيبيت دو شوكولا. من بعد راح ندير نص خليط تاع لي بيبيت ونص خليط تاع هذا زبيب وهذا لي زاموند ايفيلي ولا كاوكاو ايفيلي تقدروا تشبحوا به في لافان. دوك نخليه يدوبلي دو فوليوم يختمر مليح ونقول لكم ان شاء الله باش نفونكسيونيو لي كوغلوف تاعنا. باش نقول لكم في كي يكون البرد اللي ما عندوش دفا يقدر يشعل الكوشه 4 ساعات تسخن مليح. من بعد يطفيها يدخل هاد الخليط في الفور تحلوا شويه الكوشه. قلت لكم 4 ساعات تسخنوها من بعد طفيوها تحلوا شويه الكوشه باش ما تعطيش هذاك السخانه بزاف.
من بعد راح ندخلو هدايا يختمر لنا. دوك تشوفوا انا طريقه راح راني شعلت الكوشه ربع ساعه، من بعد نطفيها نهويها شويه، من بعد ندخل هذا الخليط باش نربح الوقت. كما راكم تشوفوا هنا بعد ما خمرت لي هاد العجينه تاع لا كوغلوف، شوفوا كيفاش القوام تاعها اللي تحصلت عليها هكذايا. دوك انا راح نحيها بالكوبات كما راكم تشوفوا. هذه وهاد لو مول تاعي كما راكم تشوفوا دهنته كامل بلا مارغرين، راح ندير له لي زامون ديفيلي هكذايا. ما تعرفوا الكوغلوف يحب لي زامون ديفيلي. دوك نتوما ولا تحبوا ديروها في الاخير مور ما يطيب، توصلوا لا جولي ولا المعجون ولا الاصل تاعو هو يجي هكذايا. تلصقوا كامل هنا لي زامون ديفيلي كما راكم تشوفوا، ولا كاوكاو كل واحد مقدور، انا ما تشلط لكمش هكذايا. كما راكم تشوفوا تحصلوا على هاد القوام كامل بلي زامون ديفيلي. ناخذ كما قلت لكم الكوبا تاعي، ندير شويه فريضه هكذايا باش ما تلصقليش في العجينه. هاد اسمو العجينه ما تلصقليش في الكوبا تاعي. نسيي نحيها هكذا كما راكم تشوفوا. نعاود نديكازيها، ندير لها الفريضه ونحبطها هنا. تشوفوا نزيد ندير شويه فرينه هنايا. كما قلت لكم راح نقسمها، كاين اللي راح ندير لها لي فروي كونفي مع الزبيب، وكاين اللي راح ندير لها البيبي دو شوكولا عفوا هكذا. هكذا تنحو كما راكم تشوفوا خفيفه خفيفه. ندير لها شويه فرينه باش ما شوفوا كما راكم تشوفوا جات هشه وتجي طريه بزاف باش تنفخ لكم، خاطر لو كان تعمروها بزاف الفرينه مش تخرج لكم مليح. كما راكم تشوفوا انايا هنايا راح ندير لها هكذايا. عندي كونتيتي تاع لي بيبيتو شوكولا كما راكم تشوفوا، راح نحطهم هنايا هكذا. نحاول ندخلهم هكذايا. كما قلت لكم انا الاطفال تاعي يحبوا لي بيبيتو دو شوكولا، نص راح نديرهم كامل هنا بلي بيبيتو شوكولا للاطفال كما راكم تشوفوا هكذايا. والنص الاخر كما قلت لكم عندي الزبيب هنا هكذايا. نسيت ندخلوه هنايا مع دي فروي كونفي، تجي بنينه بزاف. واش نقول لكم، مام الرائحه كي تروحوا طيبوها تولي تريح ريحه المزهر وهذا الزبيب. انا قلت كيما الاطفال تاعي ما يحبوش هاد الزبيب، درت لهم استعملت هكذايا نص نص. كما قلت لكم هي الاصليه تجي غير بالزبيب، وكما انا خممت درت نص نص هكذايا. هكذا كما راكم تشوفوا نطويو هكذايا هكذا هكذايا. ديروا فرينه باش ما تلصقناش هكذا. نزيد نرش بالفرينه كما قلت لكم، ضروري تحطوا في الفرينه قدامكم باش ما تلصقش هكذا. تحاولوا تطموها كما راكم تشوفوا راهي تنطم هكذايا. كما راكم تشوفوا انا طميتها بلا فارين هكذايا، ودوق نجوز نرفدها هكذا ونحطها في المول كما راكم تشوفوا هكذايا. باش تشوفوا هكذايا. هاي ليك نص بيبيت دو شوكولا ونص تاع لي فروي كونفي والزبيب. دوك انا هذه نغطيها نخليها نعاود نشعل كما قلت لكم الفوغ نص ساعه ربع ساعه عفوا. كي يسخن الفوغ نطفي له وندخلها باش تغونفلي لنا دو فوليم، من بعد راح نطيبها.
كما راكم تشوفوا بعد ما حطيت الكوغلوف تاعي داخل هاد لو مول، كما راكم تشوفوا نحطو في ساشي هكذا، ندخلوه نغطيه بالبابي الومنيوم هدايا. كما قلت لكم ما عنديش البابي فيه، ونشعل الفوغ 4 ساعات كما قلت مقبيله، ومن بعد نطفيه، ومن بعد نحط هاد الكوغلوف يختمر. شوفوا بعد ما خملت، قلت لكم شعلت لها الفوغ 15 دقيقه، سخنته وطفيته خليتها لداخل. شوفوا كيفاش دوبلات دو فوليوم. دوك نحطها في الفوغ، نعاود نشعل الفوغ، نشعلو تاني واحد 10 دقائق يسخن مليح 180 درجه حتى 200 درجه، وندخلها طيب. ندخل هاد لو كوغلوف يطيب ونوريكم بعد ما يطيب ان شاء الله. طيبوه هكذاك واحد 45 دقيقه حتى ساعه باش يطيب. كما راكم تشوفوا هنا بعد ما طابنا الكوغلوف تاعنا راهو برد. دوك نقلبوه نوريكم طريقه التقديم. لو كوغلوف تاعي بعد ما طاب كما راكم تشوفوا، شوفوا الله يبارك كيفاش جا، كيفاش تنفخ. شوفوا راح نصوبو دغيه شويه هكذا بسكر غلاس باش يجي شباب. نوريهوكم في طريقه التقديم. لو كوغلوف تاعنا كيما راكم تشوفوا بعد ما طاب وسيتو دردرت عليه شويه تاع سكر غلاس. شوفوا كيفاش نتفخ، يجي خفيف بزاف ويشهي. ان شاء الله تعجبكم هاد الوصفه، وحطوا لي في لي كومونتير. ودوك نقسم لكم شويه باش تشوفوا كيفاش جا منفخ وخفيف من الداخل. نطلب منكم الاشتراك في القناه باش نزيد لكم مزيد من الوصفات. لو كوغلوف تاعنا شوفوا كيفاش جا من الداخل خفيف وهشيش. انا قسمت لكم شويه، شوفوا كيفاش جا.